السلام عليكم من جديد في الكيز of scientific research course. معادنا النهاردة مع ليكتشر 18 هناخد فيها أو هنبدأ فيها سكوبس، واحد من أهم محركات البحث لأي باحث يستخدمها. يعني هناخد النهاردة introduction وحاجة مهمة جدا اسمها الجورنال رانكينج، وهنعرف إن سكوبس بيعتمد على الجورنال رانكينج. معاكم عبد الله الوكيل. طبعا احنا في شابتر 3 في المحور الخاص بالداتا كولكشن. كنا خدنا جوجل سكولر، وخدنا ساي هاب، وخدنا كمان الايجيبشن نوليدج بانك. النهارده هنبدأ ان شاء الله مع سكوبس. سكوبس هي داتابيز دي تابعة او مملوكة، مش تابعة، مملوكة لدار النشر أليسيفير. واحنا خدنا الفرق بين الداتابيز والببلشر او دار النشر قبل كده. بنستخدم طبعا سكوبس ان احنا نعمل داتا كولكشن او ان احنا نجمع ابحاث، وكمان ليه شوية استخدامات تانية هنقولها ان شاء الله خلال الشرح بتاعنا. طيب احنا هناخد ايه؟ هناخد اول حاجة introduction، مقدمة كده عن سكوبس، شوية معلومات مهم ان انت تكون عارفها قبل ما نستخدمه اصلا. وهنعرف حاجة اسمها جورنال رانكينج، ودي حاجة اساسية سكوبس بيعتمد عليها، تصنيف الابحاث او المجلات، تصنيف المجلات الجورنال رانكينج. وهناخد كمان سكوبس اكاونت، ازاي ان انا اعمل اكاونت او حساب ليه على سكوبس. والجزء بقى المهم سكوبس ريسيرش انجن، ان احنا ازاي نستخدم سكوبس كمحرك بحثي. واخيرا حاجه بيتميز بها سكوبس، وهي سكوبس statistics او الاحصائيات اللي ممكن ان انا اخدها عن المجال البحثي اللي انا شغال فيه باستخدام سكوبس. او سكوبس بتستخدم الداتابيز بقى أو قاعدة البيانات اللي عندها في ان هي تدينا احصائيات مهمة جدا، ممكن كمان نستخدمها في الابحاث بتاعتنا. طيب تعالوا كده نبدأ ان شاء الله بانترودكشن، مقدمة كده بشكل عام. احنا كنا قلنا ان في حاجة اسمها داتابيز، قاعدة بيانات. قاعدة البيانات دي بيبقى جواها مجموعة بابلشرز، مجموعة دار نشر. كل دار نشر بيكون فيها أو بيكون في خاص بيها مجلات، جورنالز، مجلات مختلفة. كل مجلة طبعا على حسب التخصص بتاعها، وكل مجلة بيتم نشر فيها الارتكلز المختلفة أو الأبحاث المختلفة. طيب اللي احنا قلنا ايه؟ ان احنا قلنا ان سكوبس هو الداتابيز بتاعتنا دلوقتي اللي احنا بنتكلم عنها. طب سكوبس في دور نشر بابلشرز منهم أليسيفير، تمام؟ يعني سكوبس مش موجود بس عليها دار النشر الأليسيفير بس، لا، في دور نشر مختلف. الأليسيفير بس هي مالكة سكوبس، تمام؟ لكن سكوبس عليها بابلشرز مختلفين، وكل بابلشر طبعا فيه جورنالز والارتكلز بتاعته. هنعرف كمان شوية فكرة ان سكوبس فكرة اختيار او شرط، بس او في شروط لاختيار الجورنال، بعيدا هي عن يعني او خاصة بدار نشرية، تمام؟ طيب تعالوا كده ناخد شوية معلومات خاصة بسكوبس. سكوبس يعتبر the largest database، أكبر قاعدة بيانات فيها فيها الجورنالز أو scientific journals المختلفين، تقريبا بلغ عددهم 40,000 جورنال. وفي الجورنال طبعا الارتكلز المختلفة، في ملايين الارتكلز، وكمان في بوكس الكتب، وفي conferences proceeding أو نتائج او حاجات منشورة خاصة بالمؤتمرات العلمية، كنا اتكلمنا عن الموضوع ده قبل كده. واخيرا في ملايين، يعني 22 مليون بيتنت ولا حاجة، براءة اختراع موجودين على سكوبس. فبالتالي سكوبس كونكلوجن كده هو اللارجست داتابيز، هلاقي عليه كل الحاجات دي بصورة كبيرة. طيب ايه بقى مميز في سكوبس مثلا عن جوجل سكولر اللي احنا كنا اتكلمنا عنه؟ وان اوريدي جوجل سكولر فيه كل الحاجات دي برضه. هي النقطة دي فكرة الجورنال رانكينج. مفيش مجلة هتقدر تكون موجودة على قاعدة البيانات بتاع سكوبس إلا ما تكون مصنفة وفق معايير معينة، تمام؟ لازم المجلة دي يكون ليها سايت سكور. طبعا احنا خدنا الفرق بين الامباكت فاكتور والسايت سكور قبل كده. طبعا السايت سكور الاستشهادات على عدد النشر اللي حصل في المجلة خلال 3 سنين فاتوا، فبالتالي لازم المجلة يكون ليها سايت سكور. سكوبس بيعمل حاجة اسمها continuous update، دايما بيراجع المجلات المختلفة لو في مجلة وقعت عن فكرة الجورنال رانكينج الكويس بتاعها، فبالتالي بتخرج بره سكوبس. ده بيكون من خلال حاجة اسمها CSAB، Scopus Content Selection and Advisory Board. بيكون في البورد ده
مسؤول عن مراجعة الجورنالز أول بأول، وكمان فكرة إن هو يقبل مجلة جديدة لازم يبقى فيه شروط إن المجلة دي زي ما احنا قلنا يكون ليها سايت سكور، يكون كمان بقالها مثلا سنتين على الأقل. كمان نقطة إن هي بتتبع حاجة اسمها ال COPE، ال Committee on Publication Ethics. دي خاصة أو إن المجلة already عندها ethics معينة وبتتبنى مجموعة أخلاقيات معينة، فبالتالي في شروط حازمة إن المجلة تتقبل على سكوبس. فبالتالي في حاجة اسمها reliability أو فكرة إن يبقى في مصداقية أو اعتمادية، إن أنا أقدر أعتمد على سكوبس إن المجلات الموجودة والأبحاث الموجودة على سكوبس اوريدي كلها موثوق منها. بلس طبعا ان سكوبس بيعمل حاجة حلوة أوي هي statistics، إن هو كل الأبحاث الموجودة عليه والجورنالز يقدر يديك إحصائيات مهمة جدا وهنتكلم عنها بالتفصيل. أخيرا أي مجلة موجودة على سكوبس ليها حاجة اسمها ISSN، ودي هنتكلم عنها كمان شوية. طيب يبقى إذا الفرق بين سكوبس وجوجل سكولر فكرة جودة الأبحاث، بنسميها أبحاث موثوق منها، أبحاث رصينة الموجودة على سكوبس. طيب حلو جدا، إيه ال ISSN دي يا عبد الله؟ تعالوا نشوف. إحنا كنا قلنا إن في حاجة اسمها ال DOI، وقلنا إن ده البصمة الوراثية الارتكل او السيريال نمبر بتاع الارتكل، وقلنا الاوركيد ده البصمه الوراثيه للريسيرشر. الاي اس اس ان بقى هو السيريال نمبر بتاع الجورنال او المجله. يبقى الاي اس اس ان ده السيريال نمبر او البصمه الوراثيه بتاع المجله. تمام. والمجله عشان تكون على سكوبس لازم يكون ليها اي اس اس ان، وده هنشوفه لما نشرح بالتفصيل. طب حلو، يبقى احنا كده قلنا ان سكوبس الأبحاث الموجودة عليها ليها تصنيف، ليها حاجة اسمها جورنال رانكينج. طب تعالوا نشوف ايه الجورنال رانكينج ده برضه. طيب احنا كنا اتكلمنا قبل كده ان انا عشان اصنف المجلة اشوفها قوية ولا ضعيفة، قلنا شوية حاجات. في حاجة اسمها الامباكت فاكتور، وقلنا السايت سكور. الامباكت فاكتور هو السايت سكور، لكن ده خلال سنتين وده خلال 3 سنين. بيعتمد ايه؟ على عدد السايتيشنز او الاستشهادات او الاقتباسات اللي حصلت للابحاث الموجودة في المجلة. تمام. طيب قلنا ان في حاجه اسمها اس جي ار وحاجه اسمها السنيب. قلنا ان دول كمان بيبصوا اكتر على فكره جوده السايتيشنز، يعني البحث الموجود في المجله ده حصل له سايتيشنز. طيب مين بقى اللي عمل السايتيشن ده؟ هل ابحاث قويه اللي عملت سايتيشن للبحث ده، ولا مجلات ضعيفه، او ابحاث في مجلات قويه ولا ابحاث في مجلات ضعيفه؟ فبالتالي نوعيه السايتيشنز دي على اساس كده المعيارين دول السناب والاس جي ار. مش هنتكلم عن طريقة حسابهم لان ممكن تكون معقدة شوية، لكن تكون فاهمهم بشكل عام. طيب ايه السناب برضو ايه الاس جي ار؟ السناب اختصار لسورس نورماليزد امباكت بير، والاس جي ار هي سكيماجو او سايماجو جورنال رانك او ساينتفك جورنال رانكينج، تصنيف الابحاث. يبقى اس جي ار ده حاجه مهمه جدا. هنعرف ان احنا ازاي نستخدمه، او هو بشكل عام بيبدا يصنف الابحاث او المجلات هنا تصنيف المجلات الساينتفك جورنال رانكينج او سكيماجو او سيماجو جورنال رانكينج. تمام. طيب تعالوا كده نبص على حاجه، وهي فكره الجورنال رانكينج، التصنيف بتاع الأبحاث. في 4 تصنيفات البحث بتاعي ممكن يكون منهم. أول حاجة إن هو Q1 journal، مصنف إن هو Q1 journal أو Q2 journal أو Q3 أو Q4. حلو جدا. طب إيه الفرق بقى بين إن هو يكون Q1 ولا Q2 ولا Q3 ولا Q4؟ تعالوا نشوف. والله Q1 journal ده معناه إن هو من أفضل 25 مجلة في المية من المجلات، من أفضل 25% من المجلات، دي الحاجة التوب. طيب بعدها يجي ال Q2 journals، دي من 25% ل 50%، يبقى ده Q2 journal. بعد Q2 في Q3 دول في الربع التالت زي ما بنقول، أو من 50% ل 75%. طيب ال Q4 من 75% لغاية 100%. يبقى بالتالي ده التصنيف الرابع زي ما بنقول. يبقى تصنيف أول ولا تصنيف تاني ولا تصنيف تالت ولا تصنيف رابع؟ طبعا أقوى حاجة إن الواحد يكون متباهي بيها فكرة إن هو ينشر في مجلات الرانكينج بتاعها أو الجورنال رانكينج بتاعها
Q1 جورنال. طيب حلو جدا، انا عايزه اشوف الجورنال رانكينج بتاع المجله اللي انا بقراها او ان انا عايز انشر فيه. فبالتالي الاس جي ار زي ما احنا قلنا سكيماجو جورنال رانك، اكتب بس كده على الجوجل العادي هيطلع لي الموقع ده في الجورنال رانكينج، اقدر اشوف المجله اللي انا عايز استخدمها. طيب لو انا دخلت على الاس جي ار هلاقي الاس جي ار بتاع المجلات المختلفة، وكمان ان هو مثلا المجلة دي Q1 او ان هي طبعا في التصنيف الاول من المجلات. فبالتالي كده باختصار ان انا الاس جي ار ان انا اقدر اعمل منه الجورنال رانكينج، ان البحث بتاعي Q1 ولا Q2 ولا Q3 ولا Q4 بشكل عام. طيب كده اتكلمنا على introduction بشكل عام لسكوبس، وكمان حاجة مهمة جورنال رانكينج، ان لا المجلات المصنفة ممكن تكون Q1 ولا Q2 ولا Q3 ولا Q4، ولا بقى الكارثة ان المجلة دي تكون مش مصنفة اصلا، وده معناه ان هي مجلة مش موثوق فيها ومجلة ضعيفة بشكل عام. بس كده يعتبر النهاردة خلصنا الجزء بتاعنا. التاسكس المطلوبة هتكون إن شاء الله أول حاجة نانو توداي جورنال. نانو توداي دي مجلة، عايز إجابة السؤال بقى إن هو الجورنال رانكينج بتاعها إيه، هل هي Q1 ولا Q2 ولا Q3 ولا Q4 ولا ملهاش جورنال رانكينج أصلا. والحاجة التانية يعني إيه ISSN meaning، وزي ما انتوا عارفين طريقة إرسال التاسكس المختلفة. لو انت ممبر في ار اي بتسلمها للاتش ار ليدر، لو انت مش ممبر فهتبعتها لي على الايميل عشان تاخد شهادة بعد انتهاء شابتر 3. وشكرا لكم، واشوفكم بقى في الجزء التاني.